الجيلاني سيد أحمد أولياء الله في غامضهم أينما كانوا كان كائنهم محلهم شر مغاربهم إن الله يهدي نية الآن والصلاة قبول الإقبال الصلاح كل حال صلاح الجسم والقلب وعلى من وحي بن أحمد محمد المحضار في هذه الحضرة الشريفة المباركة 11 ونوحي بن محمد المحضار في حامده مصطفى شيخ الحضرة الله يجعل نياتنا في نياتهم وأعمالنا في أعمالهم وقاصدنا في مقاصدهم فقهنا إياكم بالدين يدينا إياكم لأسواء السبيل ويجعلنا وإياكم من العلماء العامل بالعلم اليقين وعين اليقين وحق اليقين وزينا كما لقد بالنبي محمد رؤوف الرحيم ويخلنا عن كل خلق ذميم ويحلينا بكل خلق حميد كريم بجاه النبي محمد الرؤوف الرحيم على هذه النيات وعلى من الله نية صالحة الله يدخل نياتنا في نياتهم وأعمالنا في أعمالهم ومقاصدنا في مقاصدهم إن الله يرفع البلاء من المسلمين وكل بلاء وكل نازل خارج من أرض أو نازل من السماء ويلطف بالمسلمين ويرحم المسلمين ويفرج على المسلمين الرحمن عامة تعمل هذه البلاد وسائر بلاد المسلمين ويلطف بهذه البلاد إندونيسيا وسائر واليمن وسائر بلاد الإسلام والمسلمين إن الله يحفظها من كل شرور من كل أذيات وكل بليات ويجعلنا محفوظين وإياكم من الحزن الحزين من جميع الأذيات والحرز المكين من الذنوب والخطيئات يغفر الذنوب ويعوذ بالطاعات ولا يذلنا بالمعاصي والمخالفات يا رب العالمين واجعلنا من أمر الأبناء بالوسلان الأولاد والبنات والزوجات يا صالحات الطيعات ويفوق إن شاء الله عافية والسلامة مع كمال التقوى والاستقامة على هذه النيات وعلى من وسلم وعليكم صالح جامع خيرات الدنيا والآخرة دافع لكل شر جاذب لكل خير نتشفع بسر الفاتحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا حبيبنا أحمد شيل الله بن محمد أنا شيل الله يا حبيبنا أحمد شيل الله بن محمد أخرنا شيل الله يا أهل هذا البيت إني جاركم شيل الله لم يكن جاركم ممتهنا شيل الله يا حبيبنا أحمد شيل الله بن محمد أخرنا شيل الله أنا منكم وإليكم وبكم شيل الله فانظروا أي التزام بيننا شيل الله يا حبيبنا أحمد شيل الله بن محمد أخرنا شيل الله زاركم
عنكم صحبي وعنكم عقلي شيء لله زمني كم ذا ألوم الزمن شيء لله يا حبيبنا أحمد شيء لله من محمد أخرانا شيء لله وإذا ما شت عنكم منزلي شيء لله فهناك الروح والجسم هنا شيء لله يا حبيبنا أحمد شيء لله من محمد أخرانا شيء لله عم بالدعوات من نعرفهم شيء لله من صحابي ومن يعرفنا شيء لله حبيبنا أحمد شيء لله من محمد أخرانا شيء لله ثم ألحقهم بمن نجهله شيء لله أمد الدهر ومن يجهلنا شيء لله حبيبنا أحمد شيء لله من محمد أخرانا شيء لله إن في جاهك ما يحملهم شيء لله وأن في جاهك ما يحملنا شيء لله حبيبنا أحمد شيء لله من محمد أخرانا شيء لله يا شفيع الخلق في أوزارهم شيء لله عظما أوزارنا فاشفع لنا شيء لله يا حبيبنا أحمد شيء لله من محمد أخرانا شيء لله وصلاة الله تغشى المصطفى سيد الله صاحبا وجه المنير الحسن شيء لله حبيبنا أحمد شيء لله من محمد أخرانا شيء لله سعدنا في الدنيا فوزنا بالأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدنا في الدنيا فوزنا بالأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء يا أهيل المعروف والعطاء الملهوف غارة للملهوف إنكم بأدرى سعدنا في الدنيا فوزنا بالأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء يا أهيل المطلوب والعطاء الموهوب نفحة للمكروب إنكم بأدرى سعدنا في الدنيا فوزنا بالأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء يا أهيل الإحسان والعطاء والغفران عطفة للحيران إنكم بأدرى سعدنا في الدنيا فوزنا بالأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء يا أهيل الإسعاد
والعطاء والإرفاد غارة يا سياد إنكم بأدراك سعدنا في الدنيا فوزنا بالأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء يا أهيل الإسعاف والعطاء ذي هواف أمنة للمختاب إنكم بأدراك سعدنا في الدنيا فوزنا بالأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء يا أهيل الجهاد والمناح للفقاد والدرك والغراد إنكم بأدراك سعدنا في الدنيا فوزنا بالأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء يا أهيل الهمات يا رجال العزمات يا جمال الحملات إنكم بأدراك سعدنا في الدنيا فوزنا بالأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة دار علينا المقدار اسبعوا للمختار إنكم بالأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء يا أهل بيت الهادي قدوتي وسيادي أجزلوا لزادي إنكم بأدراك سعدنا في الدنيا فوزنا بكم رفيع وعطاكم الطال وسناكم ذهبا أرسلوا نهرا الدنيا فوزنا بالأخرى أنتم خير الناس جودكم يشفي الباس اشفعوا للقاس سعدنا في الدنيا فوزنا بالأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخديجة أمي ذي تجلي همي أجزلي لقسمي إنك بأدراك سعدنا في الدنيا فوزنا بالأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء وتفي بالزهراء ذي تعالت قدرا وتجلت بدرا إنها بأدرا سعدنا في الدنيا فوزنا بالأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء وأبي
المختار والمصاحب في الغار وعلي الكرار إنهم بأدرار سعدنا في الدنيا فوزنا بالأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء والشيعب المعلى والتي في أعلى حي تلك المولى إنها بأدرار سعدنا في الدنيا فوزنا بالأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء وبحق السبطان للنبي نون العين وبجاه العمين إنهم بأدرار سعدنا في الدنيا فوزنا بالأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء وبذات العلم عائشة نون العين زوج خير الكونين إنها بأدرار سعدنا في الدنيا فوزنا بالأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء وبباقي الأزواج طيبات الأراد منيات المحتاج إنهن بأدرار سعدنا في الدنيا فوزنا بالأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء يا الله يا الله يا حنان يا منان يا الله يا الله يا قديم الإحسان يا الله يا الله بحر جودك مليان يا الله يا الله جد لنا بالغفران يا الله يا الله ربنا نسترضيك يا الله يا الله ربنا نستعفيك يا الله يا الله ولنا ظن فيك يا الله يا الله يا رجاء للإيمان يا الله يا الله لا تخيب رجي يا الله يا الله تحت بابك لجي يا الله يا الله لم يزال بالدجي يا الله يا الله قائلا يا حنان يا الله يا الله بعظيم الأسماء يا الله يا الله والصفات العظمى يا الله يا الله والملائك جمال يا الله يا الله وبجاه القرآن يا الله يا الله بالنبي الأمي يا الله يا الله وخديجة أمي يا الله يا الله والبتول الختمي يا الله يا الله سيدات النسوان يا الله يا الله بالنبيين الجاب يا الله يا الله من أبينا آدم يا الله يا الله وبنوح
الأقدام يا الله يا الله وخليل الرحمن يا الله يا الله بالنبي بن مريم يا الله يا الله وبهود الأكرام يا الله يا الله وبها دون العام يا الله يا الله والنبي بن عمران يا الله يا الله وبجاه الأصحاب يا الله يا الله وبجاه الأقطاب يا الله يا الله في جميع الأحكام يا الله يا الله وجميع البلدان يا الله يا الله بمشايخ الإسلام يا الله يا الله أهل علم الأحكام يا الله يا الله عربها والأعجام يا الله يا الله والولي بن جيلان يا الله يا الله بهل تربه بشار يا الله يا الله والفقيه المشهار يا الله يا الله والعلوي الأبرار يا الله يا الله لي بهم حالي زان يا الله يا الله بهل عينة اليوم يا الله يا الله ما كما هم بالقوم يا الله يا الله وين بدا مني لوم يا الله يا الله ابن ناصر أحمد يا الله يا الله وأبيهم والجاد يا الله يا الله والمشايخ لهم شان يا الله يا الله جد بهم يا ربي يا الله يا الله بالرضا والقرب يا الله يا الله ربي فرح قلبي يا الله يا الله بالرضا والغفران يا الله يا الله جد لنا بالمطلوب يا الله يا الله والفرج مثل أيوب يا الله يا الله وبفرح يعقوب يا الله يا الله حين زالت الأحزان يا الله يا الله جد علينا بالماء يا الله يا الله أرضنا لا تظمأ يا الله يا الله أنعمي يا نعمة يا الله يا الله بالفرات في البلدان يا الله يا الله لا تعدي خضراء يا الله يا الله بالبتول الزهراء يا الله يا الله وبجاه الكبرى يا الله يا الله ذي لها عندي شان يا الله يا الله هب لنا كل الخير يا الله يا الله واكفنا كل الضير يا الله يا الله ربي يسر للمير يا الله يا الله يا صمد يا منان يا الله يا الله يا صمد يا معطي يا الله يا الله بالعطاء لا تبطي يا الله يا الله جد لهذا المخطي يا الله يا الله بالرضا والغفران يا الله يا الله ربنا اغفر وارحم يا الله يا الله واعف عما تعلم يا الله يا الله إن فضلك قد عام يا الله يا الله إنس خلق والجان يا الله يا الله والصلاة الدائم يا الله
الله يا الله بالعبادة سهران يا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما صدق الله العظيم ربي سالك بحرمة سيدتنا خديجة زوجة المصطفى عجل لنا بالفريجة ربي سالك بحرمة سيدتنا خديجة زوجة المصطفى عجل لنا بالفريجة ربي الأرباب غفار الذنوب ثقيلة ربي الأرباب ذي يعطي عطايا جزيلة ربي سلام بحرمة سيدتنا خديجة زوجة المصطفى عجل لنا بالفريجة ربي الأرباب ما لي غير طه وسيلة والبتول التي ما طولتها طويلة ربي سلام بحرمة سيدتنا خديجة
خديجة زوجة المصطفى عجل لنا بالفريجة. أم هذه غداد للدين ظلا ظليلا والذي في غد يسقي على الحوض جيلا. ربي سلك بحرمة سيدتنا خديجة زوجة المصطفى عجل لنا بالفريجة. الحسن والحسين أهل الصفات الجميلة والأئمة عاشر هاجروا في سبيله. ربي سلك بحرمة سيدتنا خديجة زوجة المصطفى عجل لنا بالفريجة. هاجروا من بلاد الله موطن خليلة يوم شافوا العرب كل حامل صميلة. ربي السلام بحرمة سيدتنا خديجة زوجة المصطفى عجل لنا بالفريجة. حد عليهم وحد معهم ولا طاق حيلة والفقيه المقدم سيد أهل الفضيلة. ربي سلك بحرمة سيدتنا خديجة زوجة المصطفى عجل لنا بالفريجة. سالك الله بهم تكفي الأهوال المهيلة فرج الكرب إن الكرب يشعل جعيلا. ربي سالك بحرمة سيدتنا خديجة زوجة المصطفى عجل لنا بالفريجة. افرح القلب إن القلب خايل مخيلة من مخايلك يا مولى الهبات الجزيلة. ربي سلك بحرمة سيدتنا خديجة زوجة المصطفى عجل لنا بالفريجة. مستقيل اللجا راجي بأنك تقيله لا تحمله يا رب الحمول ثقيله. ربي سلك بحرمة سيدتنا خديجة زوجة المصطفى عجل لنا بالفريجة. شيخ عنادي في القام ما حد مثيله والصلاة على من حوضه سلسبيلا. ربي سلك بحرمة سيدتنا خديجة زوجة المصطفى عجل لنا بالفريجة. ألا يا أهل بيت المصطفى قرة لنا بها نجمع الخيرات من كل دوحة ونكفى بها الأضرار والشر كله وتحظى بقرب المصطفى في الحضيرة وتشملنا الألطاف من كل موطن وفي كل حال في الدنيا والآخرة سلالة أشراف لهم خير نسبة بفاطمة الزهراء وأصل خديجة فأكرم بهم وأسلافهم وارتفاعهم
إلى أحمد الهادي ختام النبوة إذا اكتفى زمجاهم متوسلا إلى الله تعطى كل فضل ومنة ولذ ببني علمي وسرهم القوي توسل إلى المولى بأكرم عترته ألا يا رجال الله يا من بهم لنا جميع المنى من كل فضل ورحمة إذا فإي منك غيبة هواري فضله وجيرتي وحب ومد بإحسان وقرب وكترة وللمسلمين الكل في كل مربع لطائف إفضال وعفو ورحمة ويا أهل مكة والبقيع وبلدتي بأقصى بلاد الشام في خير بقعتي ويا أهل بشر أنتم خير عزبة وحسن سلوك في معالي طريقتي وأهل البرازخ من رجال ونسوة وأعيان أهل الله في كل تربة ومن حل في أقطارنا وبلادنا وأودية الإسلام في كل بلدة ومن ذكروا في مشرع ومناكب ومجمع أحباب وروض وبركة إليكم توجهنا فقوموا بجاهكم ومنوا علينا منكم بشفاعتي ولا يشفعون إلا بإذن مليكهم ولا يملكون في الكون مثقال ذرة وهم ذو كرامات أتت في عقائد فلا تنكروا شمس الضحى والظهيرة وإن خان الزمان وأهله لنا همة تعلو على كل همة بطه تطاول على كل طائل سندنا بأم المؤمنين خديجة سألنا إله العرش ينفعنا بها وينزل بها ربي جزيل عطيته وصلى إلهي كل يوم على أحمد وآل وأصحاب إلى يوم القيامة. المدد يا شيخ أبا بكر المدد يا عالي القدر المدد يا ذي سكن عناد المدد يا المنصب العالي المدد يا شيخ أبا بكر المدد يا عالي القدر المدد يا ذي سكن عناد المدد يا المنصب العالي عطفة يا جيرة جلوا في كاثب الخير قد حلوا غيثهم طول المدى وبلوا
غيثهم يدرك في الحال البار أخذ مهرب في الحال ينقذك من غير ما يمهل يسبق الطيار والخيال بالدرك والغوث في الحال المدد يا شيخ أبا بكر المدد يا عالي القدر المدد يا ذي سكن عينك المدد يا المنسب العالي حين تبلى بالبلايا قم ونادي في الجبال صوم بالذي فوق العدا يدكم فخرنا بن سالم العالي قل له أدركنا وصح في القوم من تاريم الخير لما صوم وابي أهل النخر نعم القوم كلهم في صافك العالي المدد يا شيخ أبا بكر المدد يا عالي القدر المدد يا ذي سكن عينك المدد يا المنسب العالي أهل عينك تدرك في الحال أسرعوا من قبل كشف الحال ائتكم من كادنا في الحال بدير الأعداء بالأنكار يا عالم السر والنجوى يا عميم الفضل والجدوى هب لنا الإحسان والعفو واغفر الزلات في الحال المدد يا شيخ أبا بكر المدد يا عالي القدر المدد يا ذي سكن عينك المدد يا المنسب العالي واصرف آفات البلاء منا وامحو آثار العدا عنا تتصل عناد بالغنى يطردون الخصم والقالي واترك الأوطان بالرحمة والرخاء والخير والنعمة لم تزل أثمار في الزخمة سائلا في إذن سيالي المدد يا شيخ أبا بكر المدد يا عالي القدر المدد يا ذي سكن عينك المدد يا المنزل العالي وتوفقنا لكل الخير وأدر أرزاقنا والمير
مثل ما ترزق ما سطر إنك المتفاضل الوالي ثم نبلغ يا صمد آمال واصلح الأحوال والأفعال واغفر الأعمار والأجال تنفصح تمتد بأحبالي المدد يا شيخ أبا بكر المدد يا عالي القدر المدد يا ذي سكن عينات المدد يا الراسب العالي نبلغ المقصود والمامول كم ومعنا في النفوس قصود ينطلق مختوم المرصود ويجي معه على البالي والهداية تشمل الأولاد يشفي علم والأوراد ويحيد عن سنة الأضداد يوم قالوا ضد سم قالي المدد يا شيخ أبا بكر المدد يا عالي القدر المدد يا ذي سكن عينات المدد يا المنسب العالي والعوافي تشمل الأبدان والحواس الكل والأديان ربي يا حنان يا منان عمنا باللطف يا ولي وصلاة دائما تترى للذي قد خص بالإسراء وعلى الكبرى مع الزهراء وعلى الأصحاب والآل المدد يا شيخ أبا بكر المدد يا عالي القدر المدد يا ذي سكن عينات المدد يا المنسب العالي يا رب يا رب يا قادر على فرجي عساك تعفو ويصفو الماء من الخمج وجهت وجهي وآمالي إليك ومن يلجأ إليك فلا يخشى من الحرج شخصت بالعين طالب للعوين عساه يقضى لي الدين قل يا أزمة فرجي وقلت يا حي يا قيوم يا صمد أدري
باللجج وقد تشفعت بالمختار سيدنا والأنبياء من أتوا للناس بالحجج والآل والصحب والأتباع كاتبة والسيدة إلى دار الكويرة تجيه خديجة الصدق أم المؤمنين ومن حلوا بشعب الحجون الطيب الأرجي وأهل البكيع وسكان السماء ومن في الأرض من صالح في القاع مندرج وكم عنايات في عينات كظهرات مولى الكسب وكم وسط الكسب نجيه أبواب فضلك يا ربي وقفت بها لا أبرح الباب حتى تصلحوا عوجيه يا ربي يا رب يا من عودونا الوفاء يا من عودونا الوفاء أنتم حسبنا وكفى أنتم حسبنا وكفى يا أهل المعروف يا أهل المعروف والصبح المالوف والصبح المالوف عبد بالذنوب اعترف سلام عبد بالذنوب اعترف عفى الله عما سلام عبد عنكم لم يحول عبد عنكم لم يحول ومن صدقكم قد نحول ومن صدقكم قد نحول واصل المهجور واصل الباب عفى الله عما سلام ما لي غير إحسانكم فمنوا بغفرانكم فمنوا بغفرانكم عبد الجليل للعبد الجليل يم العصيان يم العصيان عليكم قد وقف عفى الله عما سلف على بابكم قد وقف أرتجي
وإلى باب من ألتجي وإلى بابي أنتم كما قد كنتم عبدنا لا تخافوا عبدنا لا تخاف عفى الله عما سلف هل يزول الجفا هل يزول الجفا ومنكم ننال الوفاء ومنكم ننال الوفاء ما لفقاتي إلا سدى عودي يا ليالي الرضا بالأنس الذي قد مضى قد رضي المحبوب ونلنا المطلوب ونادى منادي الشرف عفى الله عما سلف ونادى منادي الشرف عفى الله عما سلف يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة لي عشرة أطفي بهم نار الجحيم الحاطمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة المصطفى والمرتضى وابنيهما وفاطمة يا الله بحسن عائشة ذات الجمال يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة وبحق أزواج النبي الفاطحة الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة وببنت عمران عيسى لم تزل راحمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة وبآسيا من أصبحت من كل هول سالمة يا الله وبحق جبريل الأمين على الصحائف تامة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة ومخيرتي ودخيرتي في الحشر يوم طامة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة وكذاك في الدنيا إذا دهت الخطوب القاصمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة وبحقهم يا ذا الجلال وبالصلاة القائمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة والطم بنا والمسلمين من كل عين لما يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن
الخاتمة ومن العدا ومن الردى ومن المصائب عامة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة وعليهم يا ربنا منك السلام الدائما. يا الله بها يا الله بها ما لما يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. الفتح إلى حضرة السادة الحضرة المحمدية والعزمات الصديقية السادة والصديقية النبوة والصديقية والقطبية والغوثية والسائر من سائر البرية والصالحات من كل ولي وولية والأصحاب والأتباع والذرية والسابقين الأولين من المهاجرين والأنصار ومن تبعهم بإحسان وصدق نية والأزواج الطاهرات سيدتنا خديجة الكبرى الرضية وفاطمة المرضية والبدرية وكافة الأودية الحضرمية شعابها ووهادها وزادها وأهل الترب المكية والمدنية والقدسية والشامية والمصرية والمغربية والعراقية والحجازية واليمنية والهندية والسندية والجاوية والحبشية والأمنية ونفعنا بهم ويصلحنا الذرية وبعدنا يعيدنا بأطرافه الخفية ويجمعنا ويسقط يجعل كل حاجة لنا ولكم حاجة مقضية وبهم يرزقنا كمال الاستقامة على الطريقة المحمدية والسيرة العلوية ويملأ قلوبنا بكمال الرضا وينصحنا الرحمن ويصلح الراعي والرعية ويعمر هذه الجهات المذكورات بالعدل والعلم والصلاح والهدى والفلاح ويجعلها آمنة رخية ويبارك لنا ويرزقنا وإياكم التوبة الصادقة الخالصة والهداية والمان والإيمان ويجمع لنا ولكم إن شاء الله العلوم برية يعني يا رب العالمين ويصلح القصد محمد أمنا فاطمة هنية والإندونيسيا وعلى سائر بلاد الإسلام والمسلمين يجعلها آمنة ويجعلها رخية يا رب العالمين يغيثنا ويغيثهم برحمة سابقة هنية ترح فيها الخير والبركة رحمة الإيمان رحمة الإحسان رحمة الإيقان يا حنان يا منان يا قديم الإحسان إحسانك القديم يا دائم المعروف معروفك الدائم يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا محمد وصحبه وسلم سر الفاتحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الضالين آمين. تكلم ولا تكلم صدق الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلاله وعظيم سلطانك. الحمد لله على هذه النعمة أن جمعنا وإياكم على هذه الحضرة المباركة حضرة أم المؤمنين خديجة الفضلى عليها سلام الله محبوبة رب العالمين ومحبوبة حبيب رب العالمين محمد الرؤوف الرحيم صلى الله عليه وآله وسلم كما جمعنا وإياكم على محبتها ومحبة مولانا محمد وأهل بيته وأصحابه. الله يجمعنا وإياكم وإياه وإياهم يوم القيامة في جوارهم آمنين مطمئنين من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون يا رب العالمين. بسم الله الحمد لله
Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Beliau guru kita Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Makhdar memulai nasihat beliau dengan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala dan juga salawat serta salam untuk baginda agung junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di satu perkumpulan agung, satu perkumpulan yang mulia, yaitu di hadrah daripada Ummul Mukminin Sayyidatuna Khadijah, sosok yaitu yang merupakan kekasih Allah, yang merupakan kekasih baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yang mana hadirnya kita berlandaskan dengan rasa cinta kepada beliau Sayyidatuna Khadijah. Semoga sebagaimana kita dikumpulkan dengan rasa juga baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semoga kita kelak dikumpulkan di akhirat nanti bersama beliau Sayyidatuna Khadijah dan bersama orang-orang yang cinta kepada Sayyidatuna Khadijah dan kepada kekasih Sayyidatuna Khadijah, yaitu Sayyidina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam di sisi Allah Subhanahu wa taala dengan tempat yang mudah-mudahan ditempatkan yang istimewa. Amin amin ya rabbal alamin. سيدتنا خديجة رضي الله تعالى عنها وأرضاها هي التي كانت السند الأعظم للنبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، فلقي النبي محمد صلى الله عليه وسلم من المشركين أشد الأذى، لكن إذا جاء لسيدتنا خديجة هدأت ما به وذهب ما به من حزن وهم وغم عليها سلام الله، فكانت أحب أزواجه إليه رضي الله تعالى عنها وأفضل أزواج النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، كلما أعطاها مولاها سبحانه وتعالى في خدمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وفي خدمة الإسلام. Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu taala anha Ummul Mukminin, beliau adalah pegangan paling besar bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sandaran yang teramat kuat untuk perjuangan dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di zaman itu menemukan cacian dan juga seluruh daripada penyiksaan yang dilakukan oleh kafir Quraisy ketika itu, yang mana apabila beliau telah menerima ke sesuatu yang berat tersebut, apabila beliau kembali kepada istri beliau Sayyidatuna Khadijah, maka seluruh kesusahan akan berganti dengan kegembiraan. Seluruh daripada cacian dan makian akan berubah menjadi senyuman karena dukungan daripada istri tercinta yaitu Sayyidatuna Khadijah. Sehingga tidak mengherankan Sayyidatuna Khadijah menjadi istri termulia di antara istri-istri Nabi Muhammad SAW yang lainnya, dan beliau Sayyidatuna Khadijah menjadi istri yang tercinta di hati baginda Nabi Muhammad SAW, karena beliau Sayyidatuna Khadijah adalah sosok yang meluangkan seluruh waktu, tenaga, bahkan nyawanya untuk perjuangan Nabi Muhammad SAW. وهي الكريمة في حياتها وبعد انتقالها إلى الرفيق الأعلى، كل من زارها إلى مكانها في الحجون بحاجة من صرف عن مقامها إلا وقضيت إذا صدق. يخاطب محبوب الجليل محمد صلى الله عليه وسلم، إن الله سبحانه وتعالى يقرأ خديجة السلام، فأقرئها السلام من ربها وأقرئها مني السلام. فجاء الحبيب سيد الأنام محمد صلى الله عليه وسلم يقول لسيدتنا خديجة لما أقرأها السلام فقال له وبشرها بقصر في الجنة من قصب، أي من قصب اللؤلؤ والمرجان، لا صخب فيه ولا نصب، لا أذى ولا تعب ولا صياح. فقال لها النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا خديجة الله يقرئك السلام وجبريل يقرئك السلام. فقالت مولاتنا ومولاة كل مؤمن
الله السلام ومنه السلام وإليه يعود السلام وعلى ربنا السلام وعلى جبريل منا السلام وعليك يا رسول الله السلام ورحمة الله وبركاته. كيف هذا الخطاب العالي وكيف كان خطاب الحق سبحانه وتعالى وتخصيصها بهذا السلام، هذه الخصوصية العظيمة. وكيف ألهم الله سيدتنا خديجة بردها بهذا الأدب في رد السلام، من السلام الذي جاءها بالسلام على يد سيد الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Sayyidatuna Khadijah dikatakan adalah beliau sosok yang karimah, sosok yang dermawan, yang akan memberikan seluruh yang beliau punyai bahkan di dalam masa hidup beliau ataupun setelah wafatnya. Beliau sosok Sayyidatuna Khadijah adalah sosok yang akan memberikan apa yang beliau punya bukan hanya ketika beliau dalam masa hidup, namun bahkan sampai setelah kewafatan beliau. Apabila ada orang yang berziarah ke Sayyidatuna Khadijah, mudah-mudahan kita ditakdir oleh Allah Subhanahu wa taala. Apabila ada seorang yang berziarah kepada Hubabah Khadijah dan dengan niat yang tulus, niat yang benar, dengan niat yang betul-betul dengan kesungguhan dan meminta kepada Allah Subhanahu wa taala berziarah di Hajun, yaitu makam daripada Sayyidatuna Khadijah, maka pasti akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala karena kedermawanan daripada Allah melewati daripada Hubabah Khadijah bahkan setelah wafatnya Sayyidatuna Khadijah. Dan beliau Sayyidatuna Khadijah adalah sosok yang pernah mendapatkan sebuah keistimewaan yang begitu luar biasa, yaitu dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan salam langsung dari Allah Subhanahu wa taala, yang mana ketika itu melalui perantara malaikat Jibril, Allah Subhanahu wa taala mengutus malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan, wahai Rasulullah, wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengucapkan dan mengirimkan salam untuk Khadijah. Sampaikanlah kepada beliau, kepada Sayyidatuna Khadijah, salam dari Allah Subhanahu wa taala dan juga salam dariku wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga berikan kabar gembira kepada Khadijah bahwasannya beliau kelak akan mendapatkan qasr fil jannah. Beliau akan mendapatkan istana di surga dari permata-permata hijau yang berkilau, yang mana di dalamnya tidak ada yang di dalamnya tidak ada rasa letih ataupun kebisingan, yang mana tenang, sejuk, indah adalah milik istana daripada Sayyidatuna Khadijah. Hal itu disampaikan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahai Khadijah, Allah Subhanahu wa taala mengucapkan untukmu salam. Begitu juga Allah Subhanahu wa taala memberikan janji untukmu akan memberikan istana di surga yang merupakan istana dari permata hijau yang berkilau, dan juga malaikat Jibril pun mengucapkan salam untuk wahai Khadijah. Sosok yang begitu istimewa menjawab dengan jawaban yang juga istimewa. Sebuah ilham dari Allah Subhanahu wa taala yang menunjukkan keistimewaan Sayyidatuna Khadijah, yang mana mendapatkan salam agung seperti itu. Beliau menjawab, Allahus salam, Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang maha salam, yang maha memberikan keselamatan. Dan Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang memberikan keselamatan dan assalam. Dan Allah Subhanahu wa taala tempat kembalinya seluruh keselamatan yang ada di muka bumi ini seluruhnya, dan Allah Subhanahu wa taala yang memiliki seluruhnya keselamatan. Begitu juga wahai Rasulullah, sampaikanlah untuk malaikat Jibril salam, dan juga untukmu wahai Rasulullah keselamatan dari Allah, rahmat dari Allah, dan barakah yang semuanya dari Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan ma'asyiral hadirin rahimakumullah, sosok yang mendapatkan salam dari Allah Subhanahu wa taala mendapatkan keistimewaan yang luar biasa. Namun ternyata masih diberikan keistimewaan dengan jawaban yang istimewa, yang mana mungkin tidak setiap kita bisa mampu untuk memberikan jawaban seperti ini, yang menunjukkan ilham dari Allah Subhanahu wa taala bagaimana beliau memberikan, Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada beliau tuntunan untuk menjawab salam seperti itu dengan jawaban yang istimewa.
قال فيها الحبيب الأعظم محمد صلى الله عليه وآله وسلم: هي التي صدقتني حين كذبني الناس، فهي أول مؤمنة على الإطلاق سيدتنا خديجة، وهي التي واستني وأعطتني حين منعني الناس، وهي التي آوتني حين طردني الناس. قالت له سيدنا عائشة: تذكرها وقد أبدلك الله بشابة خيرا منها؟ قال: لا والله ما أبدلني الله خيرا منها. ما حد كما خديجة عند النبي محمد صلى الله عليه وسلم. صفاتها جليلة، صفاتها عظيمة، وأخرج الله من بطنها الزهراء البتول بضعة الرسول، أي قطعة مني يحزنني ما يحزنها ويفرحني ما يفرحها. رضي الله تعالى عنها وعن والدتها وعن أهل بيت النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعن أصحابه. Sayyidatuna Khadijah adalah sosok yang dikatakan langsung dari bibir agung Nabi Muhammad SAW. Yang dikatakan oleh beliau, Sayyidatuna Khadijah adalah sosok yang mempercayaiku ketika umatku mendustakan diriku. Sayyidatuna Khadijah adalah seorang yang dikatakan awal orang yang beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Beliau yang diucapkan oleh Nabi Muhammad SAW adalah orang yang ketika orang lain di zaman itu mencegah Nabi Muhammad dari pemberian dan dari sambungan silaturahmi, namun Sayyidatuna Khadijah adalah orang yang terus berjuang untuk menyambung kepada Nabi Muhammad SAW. Sosok yang ketika di zamannya orang mengusir Nabi Muhammad SAW, namun beliau adalah sosok yang merangkul Nabi Muhammad SAW. Sallallahu alaihi Muhammad. Yang bahkan ketika itu, ketika kecemburuan menyeliputi hati istri Nabi Muhammad SAW, Sayyidatuna Khadijah, yang mana Nabi Muhammad SAW sering menyebut Sayyidatuna Khadijah bahkan setelah wafatnya. Kecemburuan ketika menyelimuti hati seorang istri yang wajar, sampai Sayyidatuna Aisyah mengatakan, "Ya Rasulullah, engkau terus menyebut Khadijah padahal engkau sudah memiliki ganti yang jauh lebih bagus, yang muda sepertiku." Nabi Muhammad dengan tegas langsung menjawab, "La wallah, demi Allah tidak ada gantinya Sayyidatuna Khadijah. Demi Allah tidak ada sosok yang seperti Khadijah yang berjuang ketika orang lain mengusirku dengan keistimewaan-keistimewaan yang disebutkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam." Dan juga beliau adalah sosok yang melahirkan seorang wanita teristimewa, yaitu Al-Batuliz Zahra, Sayyidatuna Fatimah binti Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sosok yang lahir dari perut Sayyidatuna Khadijah, yang bahkan sosok tersebut dikatakan oleh Nabi Muhammad SAW, Sayyidatuna Fatimah disebutkan oleh Nabi Muhammad SAW, Fatimah bid'atun minni, Fatimah adalah bagian dari darah dagingku. Barang siapa yang benci kepada Fatimah, barang siapa yang memberikan kebencian kepada mereka, yang menyakiti hati Fatimah, maka ia telah menyakitiku. Barang siapa yang membuat girang gembira hati Fatimah, maka ia membuat girang hatiku, membuat gembira hati Nabi Muhammad SAW. Inilah sosok yang lahir dari ibunda mulia sehingga melahirkan sosok yang juga mulia, yaitu Sayyidatuna Fatimah. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat kepada Sayyidatuna Fatimah dan kepada ibunda beliau Sayyidatuna Khadijah, dan kepada kita semua dengan barokah beliau-beliau orang-orang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. في عام 1250 من الهجرة النبوية حصلت الجمعية مع سيدتنا خديجة للحبيب أحمد بن محمد المحضار بن الشيخ أبي بكر بن سالم، وشاورها في الجلوس في مكة أو الخروج إلى أرض حضرموت، فقال له: اخرج إلى أرض حضرموت، فنظري عليكم وعنايتي بكم هناك أكثر من نظري عليكم هنا. فخرج، فما وقع في ضيق ولا في شدة إلا وتوسل بها إلى الله سبحانه وتعالى، وذكرها بذلك العهد الذي كان في عم وغم وشدة ومصيبة.
di tepatnya tahun 1250 Hijriah. Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdar yang merupakan keturunan Syekh Abi Bakar bin Salim radhiyallahu taala anhu, beliau pernah berkumpul bersama Al-Hubabah Khadijah secara langsung. Beliau melihat Sayyidatuna Khadijah secara langsung dan kemudian beliau bermusyawarah kepada ibunda beliau Sayyidatuna Khadijah. Nenek beliau Sayyidatuna Khadijah, beliau ajak musyawarah tentang bagaimana apakah beliau untuk menetap di Mekah yang ketika itu terjadi di Mekah, apakah beliau kembali ke Hadramut, yang ketika itu mendapatkan jawaban dari Al-Hubabah Khadijah yang mengatakan, pergi engkau, pulanglah engkau ke negerimu Hadramut, karena pandanganku dan perhatianku terhadap kalian di negeri Hadramut jauh akan kalian lebih dapatkan daripada dudukmu engkau di sini di Mekah. Sehingga beliau dengan mantapnya hati beliau kembali ke negeri beliau di Hadramut, dan beliau di situ berjuang berdakwah. Dan apabila ada satu kesulitan, ada satu kesumpekan ataupun ada satu masalah, maka Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdar langsung bertawassul kepada Allah Subhanahu wa taala dengan barokah keagungan daripada Sayyidatuna Khadijah, dan seketika apa yang beliau miliki akan hilang daripada kesulitan dan kesumpekan, dan seluruh apapun yang menimpa beliau hilang dengan barokah Sayyidatuna Khadijah. لما تحننت عليه روح سيدتنا خديجة على الحبيب أحمد المحضار، تحننت عليه روح فاطمة الزهراء. فإذا تحننت روح فاطمة الزهراء على أحد تحننت عليه روح النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، فوقع له الاتصال مع النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومع الزهراء ومع فضلى خديجة رضي الله تعالى عنها، حتى اتصل بهم في المنام وفي اليقظة. وكان رضي الله تعالى عنه له التعلق القوي بالنبي وبأهل بيته وبأصحاب النبي وبأزواج النبي، وخص منهن سيدتنا خديجة، فهي التي وقعت بينه وبينها الارتباطات القوية احتفالا بسيدتنا خديجة وتذكرة لها، وفاء ببعض حقها رضي الله تعالى عنها وأرضاها، فتوسل بها وتوسل ببنتها الزهراء في حاجته، وما توجه في حاجة وتوسل بها إلا وقضاها الله سبحانه وتعالى. بماذا؟ بقوة التعلق والارتباط، بقوة الاتباع للنبي محمد سيد السادات. حازوا العلا وأعطاهم الله سبحانه وتعالى العطيات وأنزل عليهم الرحمات والبركات. Ketika kita kenal Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdar yang memiliki ikatan dan kerinduan penuh kepada Sayyidatuna Khadijah, yang mana hati dan ruh beliau selalu bersambung merindukan Al-Hubabah Khadijah, yang dengan kata lain beliau berarti akan bersambung juga kepada Hubabah Fatimah Az-Zahra binti Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang berarti ketika seseorang merindukan dan selalu bersambung kepada beliau-beliau yang mulia, berarti hati beliau bersambung kepada baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sehingga tidak heran beliau selalu bersambung hatinya dengan Nabi Muhammad dan melihat Nabi Muhammad baik di dalam mimpi ataupun secara yaqadhah, secara nyata, tingkatan yang jauh di atas sebuah mimpi, yang bertemu langsung dengan baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana janji Nabi Muhammad di dalam hadis. Dan ini tidak bisa didapatkan oleh seseorang kecuali dengan ta'alluq, kecuali dengan hubungan komunikasi yang erat dengan Nabi Muhammad SAW. Dan inilah Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdar. Beliau sosok yang memiliki hubungan erat dengan Nabi Muhammad SAW, dengan sahabat-sahabatnya Nabi Muhammad SAW, dengan keluarga besarnya Nabi Muhammad SAW, dengan seluruh orang-orang yang bersambung kepada Nabi Muhammad SAW, dan yang mana hati beliau sangat betul-betul terikat kepada Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra, yaitu ibunda daripada Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra. Sehingga
mengadakan kumpulan-kumpulan doa-doa bertawassul kepada Allah Subhanahu wa taala melalui keagungan Sayyidatuna Khadijah dan mengenang daripada Sayyidatuna Khadijah dengan syair-syair beliau, dengan pengharapan-pengharapan beliau yang beliau tuangkan di dalam hadrah yang kita baca pada malam hari ini, yang mana beliau niatkan untuk segala kabulnya hajat yang beliau sampaikan, yang mana ini juga kita niatkan untuk kabulnya hajat kita dan seluruh kesulitan yang kita alami, insya Allah dengan barokah hadrah yang mulia ini akan segera terselesaikan dari pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah dengan kuatnya ta'alluq, dengan kuatnya hubungan antara seseorang dengan seseorang yang mulia dan sosok yang mulia seperti Sayyidatuna Khadijah, orang akan bisa mendapatkan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Sayyidatuna Khadijah mendapatkan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. وكان ذا همة عظيمة الحبيب أحمد المحضار عندما بلغه أن سيدتنا رابعة العدوية حفرت قبرها وقرأت فيه 7,000 ختمة، قال أحمد المحضار لا يدع امرأة تزيد عليه، فحفر قبره وقرأ فيه 12,000 ختمة زاد عليها. هذه الهمة إذا أعطاك الله سبحانه وتعالى إياها فقد أعطاك خيرا كثيرا. تريد همة، العلم بغى همة، الولاية بغت همة. واحد قال ما قدرت أنا أترك التنباك، ما في عندك همة ولا عندك عزيمة صادقة. واحد ما قال ما قدرت أنا أواظب على الجماعة في كل وقت، ما قدرت أقوم الليل، ما في همة. على قدر أهل العزم تأتي العزائم وعلى قدر الكرام تأتي المكارم. المنح والعطايا على قدر همم أهل الكرم. Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdhar adalah beliau sosok yang memiliki semangat yang begitu agung, semangat yang begitu tinggi, dan inilah yang patut kita tiru. Sebagaimana Al-Habib Ahmad Al-Muhdhar suatu waktu beliau mendengar kabar bahwasannya seorang wanita mulia yang bernama Rabi'ah Al-Adawiyah, dikatakan beliau Sayyidatuna Rabi'ah Al-Adawiyah itu membaca 7.000 kali khataman Quran di kubur beliau. Jadi sebelum beliau meninggal, sebelum beliau wafat, beliau gali kuburan beliau, Sayyidatuna Rabi'ah Al-Adawiyah membaca sebanyak 7.000 kali khataman Quran. Ketika Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdhar mendengar cerita seperti ini, beliau mengatakan, tidak mungkin saya seorang Ahmad Al-Muhdhar yang seorang lelaki dikalahkan oleh seorang wanita. Maka beliau gali kuburan beliau dan beliau diriwayatkan membaca 12.000 kali khataman Quran. Dan ini sebuah semangat yang begitu besar, sebuah semangat yang begitu agung dari orang yang akan mendapatkan keagungan dengan barokah semangat yang luar biasa. Tidak mungkin ada ilmu yang bisa didapatkan tanpa ada rasa semangat. Tidak ada mungkin pangkat yang tinggi didapatkan dengan tanpa rasa semangat. Sehingga aneh, kata beliau, mengherankan apabila ada orang yang mengatakan sesuatu saya tidak bisa, namun ia tidak berusaha. Itu tandanya dia tidak memiliki semangat yang begitu tinggi untuk mengalami hal-hal yang ia inginkan. Bahkan beliau mengatakan, ada orang-orang yang mengatakan saya tidak bisa untuk meninggalkan rokok. Beliau mengatakan, mungkin ada sebagian orang yang mengatakan saya tidak bisa meninggalkan rokok. Bukan tidak bisa, tapi tidak punya semangat untuk meninggalkan rokok. Begitu juga beliau mengatakan, ada banyak orang yang mengatakan saya ini susah, tidak bisa untuk hadir jamaah sholat 5 waktu di masjid. Bukan tidak bisa, namun tidak punya semangat yang tinggi untuk mendapatkan apa yang ia inginkan. Sehingga dikatakan di dalam syair, kemuliaan yang didapatkan itu tergantung daripada kadar tekad yang kuat. Kemuliaan tidak akan datang tanpa tekad yang kuat. Begitu juga kemuliaan tidak akan datang tanpa usaha dan semangat yang kuat. Sehingga orang yang memiliki tekad dan semangat yang kuat, itulah orang-orang yang akan العلي هذه الهمة العلوية إذا صاحبتك همة علوية ما عاد يستطيع. أو من المعاصي لابد يكون عندك همة قوية علوية تقطع ذلك حتى تصفو لك الأوقات وتحلو لك الأوقات، فحينئذ تسري السعادة إلى باطنك. لكن لو تركت نفسك على هواها
دائما في كل وقت أنت حزين كئيب وإن كنت أغنى أغنياء البلد. ما سرت إليك السعادة ولا تسري في أهل بيتك. هذا هو السبب. فقم بهمة علوية وتخلص من كل خصلة دنية واقتد بخير البرية، تكون لك السعادة في هذه الدنيا وتكون لك السعادة الأخروية. Beliau penuhnya semua hal yang bisa mencegah diriku untuk mendapatkan kemuliaan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sehingga sekelas Al-Imamul Haddad mengatakan, aku tidak mungkin mendapatkan kemuliaan yang seperti ini kecuali apabila aku mencabut semua hal-hal yang merintangiku daripada mendapatkan kemuliaan. Beliau mengatakan beliau bangkit untuk mendapatkan kemuliaan tersebut dengan himmah, dengan semangat yang tinggi, semangat yang agung untuk mendapatkan kemuliaan yang kita ketahui bersama bagaimana mulianya Imamul Haddad. Sehingga kata beliau, apabila semangat ini tidak kita turuti, apabila semangat ini tidak kita pacu untuk terus meningkat di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka dengan sendirinya kita akan menjadi pengikut setan. Dengan sendirinya orang yang tidak memacu semangatnya akan kalah dengan setannya. Dengan sendirinya orang tersebut akan dikalahkan oleh setannya dan akan mengamalkan amalan-amalan yang jauh daripada kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sehingga beliau mengatakan, marilah, ayo kita bangkitkan semangat pada diri kita untuk melaksanakan semua hal yang menjadikan kita mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ketika kita semangat ini kita pacu bersama, maka waktu-waktu kita akan berjalan dengan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Waktu kita akan menjadi waktu yang barokah. Waktu kita akan menjadi waktu yang memunculkan rasa senang di hadapan Allah Subhanahu wa taala dan kegembiraan yang akan mengalir bahkan untuk anggota keluarga kita. Namun apabila semangat ini tidak kita pacu, maka bagaimanapun keadaan kita, bahkan ketika kita adalah orang yang terkaya di muka bumi ini, bahkan ketika kita adalah orang yang mempunyai harta yang begitu banyak, maka munculnya hati kita akan menjadi hati yang sedih, hati yang kacau, hati yang risau, yang tidak ada tuntunan untuk mencapai kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mari, kata beliau, paculah semangat kita bersama untuk meninggalkan kerindahan yang ada di muka bumi ini sehingga kita bisa menjadi orang yang beruntung di dunia sampai akhirat dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. هذه حضرة المحضر، الله يجعل كل من حضرها من الأخيار ويرفع عنا وعنكم بها أذى الأشرار ويكفينا وإياكم جميع المضار. فما دامت هذه الحضارات قائمة تكون حفظا لأهل البلاد وأمانا لهم من كثير من البليات الخارجة من الأرض أو نازلة من السماء. فالله الله فمن وفقه الله للحضور يحضر بنية صالحة، بنية من تقدم وأنشأ هذه الحضارات، فإنها أنشئت على نيات صالحات، فأدخلوا نياتكم في نيات من تقدم من السادات القادات، عسى أن نلحق بهم في هذه الدنيا ونلحق بهم في يوم القيامة، نكون معهم وفي جوارهم آمنين مطمئنين من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، ويصلحنا ويصلح بنا إن شاء الله، ويجعلنا حيث ما كنا وحيث ما نزلنا تنزل الرحمات والبركات وتعم ذلك علينا وعلى الحاضرين وعلى من نظر بنيات صالحات، يعم خيرها وبركتها علينا وعليكم يا رب العالمين، يخلينا ويخليكم عن كل خلق ذميم ويحلينا ويحليكم بكل خلق حميد كريم. تعود إن شاء الله هذه الحضارات مرات وكرات ونحن وإياكم في أتم الصحات والعافيات، ويرفع ما نزل ربنا سبحانه وتعالى من البليات على المسلمين والمسلمات، ويجعلنا وإياكم عبيد إحسان وامتنان لا عبد امتحان، بجاه النبي محمد سيد السادات، إنه على ما يشاء قدير بالإجابة جدير، وصلى الله على سيدنا محمد النبي صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. Kemudian beliau terakhir mengatakan, hadrah ini yang biasa disebut dengan hadratil muhdhar. Mudah-mudahan dengan barokah hadrah ini
seluruh yang hadir menjadi orang-orang yang diangkat di derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan selama hadrah dan perkumpulan semacam ini terus dilaksanakan, insyaallah menjadi keberkahan untuk penduduk daripada warga setempat dan penduduk daripada negeri yang dibaca seperti majelis-majelis pada malam hari ini. Dan mudah-mudahan dengan hadirnya majelis-majelis kita, kehadirannya kita di majelis-majelis seperti ini, mudah-mudahan menjadi keamanan untuk negeri kita, menjadi sebab diangkatnya bala oleh Allah Subhanahu wa taala, sebab dihilangkannya musibah oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kata beliau, marilah ketika hadirnya kita di tempat-tempat seperti ini, kita hadirkan dengan niat yang tulus, niat yang benar, niat yang sungguh-sungguh di hadapan Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana beliau sebagaimana Al-Habib Ahmad Al-Muhdar mengadakan hadrah semacam ini dengan niat yang tulus dan sungguh-sungguh dari hati yang tajam, sehingga beliau berharap mudah-mudahan kita semua hadir dengan niat yang sama seperti niat beliau. Sehingga marilah kita niatkan hadirnya kita ini dengan niat-niat daripada pendahulu kita yang mulia, sehingga kita bisa akan dikumpulkan bersama beliau yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, minal mutmainin, termasuk orang yang dilapangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga hadirnya kita pada perkumpulan semacam ini menjadi sebab turunnya rahmat dan barakah dari Allah Subhanahu wa taala untuk orang yang hadir ataupun orang yang memandang dan seluruh orang yang ada di sekeliling kita. Dan mudah-mudahan kita diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk hadir ke tempat-tempat kebaikan. Perkumpulan semacam ini akan terulang tahun demi tahun, hari demi hari di sepanjang hidup kita, menjadikan hidup kita dalam keadaan istiqomah. Dan mudah-mudahan seluruh musibah yang turun pada saat ini ataupun di sepanjang waktu kita segera diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan menurunkan segala rahmat dan tuntunan dan bimbingan untuk kita semuanya, sehingga kita termasuk orang-orang yang beruntung di dunia dan akhirat. Untuk supaya dibagikan berkatannya ya. Afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah hayyun mawjud, la ilaha illallah hayyun ma'bud, la ilaha hayyun baq, la ilaha illallah illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah illallah, la ilaha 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha la ilaha illallah, la ilaha la ilaha illallah, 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 Muhammadur Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim,
اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله يا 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 الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة وآية الكرسي والسلام يقول الله معدة إلى القراءة والتهليل بسبب من الحبيب علي مشهور محمد بن سالم بن حفيظ بن الشيخ أبو بكر بن سالم الحبيب أحمد بن حسين بن عبد الله العدروس ثم إلى الحبيب عبد الله بن علي الكاف ثم إلى رسول الوالد عمر بن صالح الوالدة صفية بن عبد الرحمن المنور أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلى درجات من الجنة ومشايخنا ومشايخهم على هذه النية كل هذا الفاتحة أثابكم الله بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل وسلم على سيدنا الأولين والآخرين صلى وسلم على سيدنا النبيين المرسلين وصلى وسلم على سيدنا محمد في الملائكة العليا من الدين وصلى وسلم على سيدنا محمد حتى تدري الأرض من عليه وأنت آخر الوارثين اللهم اجعل الواصل البليغ ذا القرآن من كل عظيم مهلك لا إله إلا الله سبحان الله بحمده ما قلنا من قال يا الله يا الله اللهم صلينا على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المسجد المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وهدية نقدم إلى حضرة حبيبنا شفيعنا رسول الله محمد عبد الله صلى الله عليه وسلم وأزواجه ذريته خلف الرشيد سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي بقية الصحابة سيدنا الحسن سيدنا الحسن فاطمة الزهراء بنت سيدنا رسول الخليل الكبرى عائشة رضي المهاجر الله محمد المقدم محمد علي بعلوي ثم إلى رسول المهاجر الله محمد المقدم محمد علي بعلوي وصول ثم إلى المقدم إمام عبد الرحمن محمد السقاف ثم إلى رسول فخر الوجود الشيخ بغر بن سالم والمحضر ثم إلى رحبي عبد الله الحداد محمد بن الحبشي علي بن عبد الله السقاف محمد بن عبد الله العدروس حبيب علي محمد حسن الحسن ثم إلى عبد الله بن الشاطر الجامع محمد مهدي الحبيب بكر حبيب حسن حبيب سالم وصولهم مفرع ثم إلى ثم الفرع البقدل والبقي والشويكة
الملائكة وثم إلى رؤوس الحضر المحمد هادي بن عبد الله الهدار محمد عبد العبود محمد بن عبد الله بن عبد القادر الشقاف هاشم بن عبد الله بن عبد القادر الشقاف ثم إلى رحيم حسن بن عبد القادر الشقاف ثم إلى رحيم جابر بن شيخ الشقاف ثم إلى روم اجتمعنا وصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم اللهم اجعل نورا يسعى ويتلألأ الأبدين اللهم اجعل فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وحجابا لهم وشراء لهم من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم والدينا والديهم وامواتنا وامواتهم خاصة وامواتهم بدل المسلمين عامة اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين آمين ربنا تقبل منا وتب علينا إنك تغفر لنا إنك وجدك يا حي يا قيوم يا الله يا قريب يا مجيب معصي بالعطاء لا تضيع ولا ياخذ ارحمنا والمحبين ومن حاضر بقدرنا برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الخائفين منا مما نخاف